السلام عليكم خويا الشاروخان الغزال. خويا شوف، الناس كيقولوا شي وصفه غريبة عجيبة ديال تقوية الشعر، كلشي كيسول عليها. انا بغيت شوف، انا حاير في السميه، ما عرفتش شنو سميتها. المشاط الخليجي. المشاط الخليجي، شحال فيها من عشبه ما شاء الله؟ واخا الاعشاب طبيعي، انت كاين ديال الله الهنود، كاين أش ديال هابي؟ المغرب. الله اللهم بارك. انا عارفك اخويا شاروخان مليك ديال الوصفات السحريه، جميع الوصفات ما شاء الله. والناس راه les commentaires غيخليهم عندنا في la vidéo. هو المشاط الخليجي. هي. الناس اللي ما كتبغيش دير الزيوت ولا شي حاجه، اللي كيكون شعرها كيطيح، هي. فهمتيني، كتبقى اللي شعرها خاوي، ها المشاط الخليجي. donc خويا كاين مكونات خاصة بهاد الوصفة هذه؟ يا خويا مرحبا. عطينا خويا هاد المكونات. فهمت، هذا الريحان. الريحان، الريحان غري عشبه غنية عن التعريف. هذا كركاد.